خير شو في؟ أخي بسام جاي بده يقتلني. زلال، زلال تعي لهون، وين رايحة؟ زلال، زلال. طيب ليش بده يقتلك؟ يلا فوتي لهون، فوتي بسرعة. زلال، ما رح تهربي مني أبداً، والله لا أذبحك وأشرب من دمك. راح. بده يضل وراي حتى يقتلني. بترجاك ساعدني، أنا مالي حدا غيرك. إذا ما حكيتي لي الحقيقة ما فيني ساعدك. كنا بمهمة واعتدى علي القائد، ولما عرفوا إني حامل قرروا قتلي. عديمين الشرف. أنا بعرف أخي منيح، أكيد رح يقتلني. هو كتير متعصب ومستحيل يسامحني. طولي بالك إلا ما نلاقي شي حل. بترجاك تتجوزني، ما في غير هالحل. بترجاك أخي ما رح يتركني حتى يقتلني. أنا مالي ذنب باللي صار. بس هيك قصة ما أنا لعبة. معك حق، مو من حقي أطلب منك هيك طلب.